أنا اسمي شادي عبد الله برديسي من نجادة، مدربة هنا في إسنا، ومدرب سجاد وحرف وفركة. وأنا كده خلصت السجادة ومحبس لها، معمل لها حبسة عشان أنا هقطعها وهشيلها كده من على النول. هنا الفتل دي ما تيجي كده كورة وانا بسديها، بحطها انا في النير والمشط، وبعد كده بشدها على الاسطوانة، الفها على الاسطوانة اللي هناك ديت، بلف الكورة كلها على الاسطوانة عشان لما باجي بقى اشتغل بشتغل كده واشد من الاسطوانة على الاسطوانة التانية ديت. وبعد كده بيعملوا الاشكال ديت، اشكال مثلا بيت المربعات دي مثلا، او اي شغل حضرتك هوريهولك دلوقتي بره، افردهولك واحده واحده. بعمل اللي انا يعني اللي انا عايزاه يعني على النول، سواء رسم او شغل عادي. بس اسال بقى انت، عايز تسأل سؤال؟ طيب بياخد وقت قد ايه من حضرتك؟ هم ابتدوا فيها امبارح ابتدوا اول امبارح فخلصوها نهدى يعني. ده بالنسبه للمتدربات يعني. المدربات لا، انا يعني انا ممكن اخلصها يعني، لو انا كده قاعده عليها ممكن اخلصها في يوم، وممكن اخلصها مرسومه بيومين. بس فالمتدربات يعني عشان هي عريضه وكده ممكن يشتغلوا فيها مثلا يومين، او هاليومين ما كملوهمش يعني، يومين وخلصوها دلوقتي بدري خلصوها. احنا طبعا بنتحكم في الطول والعرض من خلال الخيط. انا اللي بتحكم فيه يعني، مثلا عايزاها مترين، عايزاها 3، ممكن يطلب مني انا مثلا العرض متر وطول 3 امتار 4 امتار، بعملها له. بعملها له. لا انا عايزه مثلا طرقه صغيره كده مثلا 50 سم، بعملها له، ورغم ما يكون انا اكون مسديه كده يعني عريض، بخش اقيس ال 50 سم واشتغل معاهم. ودي ممكن اشتغلها دواسه ثاني يعني، ما برميش الخيط. لا انا اشتغل الخيط ده مثلا في دواسه 50 سم والف، 50 سم والف. ودي عايزاها 3 امتار، بلف ال3 امتار واعملهم دواسات دولت، او اعمل سجاجه ثانيه. لو اي متدرب عايزه تشتغل على الاعمال او المشغولات النول، تاخد وقت قد ايه؟ النول ده؟ لا النول ده انا مستعديه المدربه اخليها، المتدربه اخليها على 15 يوم تنتج. يعني دول على 15 يوم يعملوا انتاج. اول حاجه طلعوا هم بس يعني اول اسبوع اللي هم 3 ايام طلعوا سجاجه بس اللي فيها عيوب. وبعد كده ما طلعوش فيه عيوب. طيب هو بالنسبه للعيوب، بما ان حضرتك اتكلمت عن العيوب، هل العيوب ممكن تتصلح يعني؟ في دي تصلح. طب تصلح ازاي؟ يعني دي مثلا احنا لو فيها عيب بحب اعالجه، انا بعالجه بابره او مقص، مقص اقصقص مثلا الحاجه اللي هي الزيادات وكده عادي. لكن الطرحه ما فيهاش عيوب ان انا اقدر ما تعلاش، لا ما تتاخد على عيبها يعني. يعني انا مثلا هاخد طرحه فيها عيب، مش هطلع بيها، مش هخرج بيها، لا ده انا ممكن البسها في البيت يعني، البسها في البيت، لكن غير كده لا. طب بالنسبه للتسويق، بالنسبه لحضرتك يعني التسويق سهل يعني بالنسبة؟ لا فك كفايه كده، فك عشان اقص. بالنسبه للتسويق سهل بالنسبه لحضرتك؟ انا بالنسبه لي انا سهل. بالنسبه لي اتعرفت. وعشان حضرتك خبره ومعروفه انت عرفت، لكن زي دول هم خايفين من التسويق. ليه خايفين من التسويق؟ لانهم ما معروفينش. فقلت لهم لا، هي كتير اللي يعمل زي كده، واول مثلا 3 شهور 4 شهور هتتعب او تعبت. كمان السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي يعني خلال زيارته الاخيره لمدينه اسوان اتكلم عن الحرف اليدويه والحرف اليدويه، واطلق مبادره لتحفيز المشغولات اليدويه والحرف اليدويه. والله هي شغله بصراحه حلوه مش وحشه،
والواحد بياكل لقمة بعيش على جبينه. يعني انا جايه من نجاده ادرب. لا شيلي تمام. جاي ادرب على اكل عيشي لان انا بحب المهنه دي. انا بحبها. وبعدين ولا بطلع ولا بخش، انا قاعده في ايه؟ ببيتي. في بيتي قاعده ببيتي. يعني الواحد كده ده بس خلاص كده يعني كده خلاص. بعمل كده واربط. ماشي اللي هو مربع ومش الخيط عشان نعمل مثلا واحده ثانيه بعد. عشان كده انا خلاص خلصت ديت حضرتك اوريها لك. يبقى كده انا ايه حضرتك كده انا هشطبها، او هم من البنات مشطبينها ما مخلينش بصراحه من يوم ما بقول لهم فيها عيوب وكده، فبيراعوا العيوب الثانيه مش ما يخلوها يتمادوا فيها ثاني. ما يبقاش في يعني الخطا الاول بيتم لا لو قلت لها مثلا ده غلط مش ما يكرروه ثاني يعني حلوين. وان شاء الله كده باذن الله عايزين مساعده هم من ايه ان هم يعملوا مشروع بصراحه عايزين، لان هم البنات دول كويسين ومش طيب. معايا فلوس عايزه اخدها امشي. طب استني اشوفها هي الاول. كده الشكل النهائي بقى. ده الشكل النهائي للسجاد. ده الشكل النهائي. دي عاملينها مربعات بواقي هيترمي. بواقي شغل هتترمي، فهم نفكروا ان احنا ما نرموهاش، لا نعملوها نستفيد بيها. وشوفوا طلعت تحفه يعني مش وحشه يعني، طلعت حلوه تمام. فهي عايزه تشتريها، عشان انتاجها وكده وعجبتها من بالالوان. وبص شغله لا والشغل حلو يعني مش شغل مثلا تضرب صباعك يطلع من الناحيه الثانيه، لا شغل ناشف وحلو الحمد لله. لا الحمد لله. بنشكر حضرتك جدا. الله يخليك.